فعلا موضوع يا جماعه يعني فيلم احمد حلمي اكس لارج ده فعلا دي حاجه واقعيه من الاخر كده. خلينا نكون واضحين مع نفسنا, في اغلبيه البنات ما يعني ما بتحبش ان هي ممكن ترتبط بحد مليان شويه. فمش معنى كده انك يعني ما تهتمش بنفسك, لا اهتم بنفسك وحاول لو انت يعني ممكن مليان او زياده عندك زياده في الوزن شويه, اهتم بمواصفات جسمك, روح الجيم, روح لدكتور دايت, امشي معاه, حاول برضو ان انت تحسن من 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 منظرك الخارجي شويه, ما تقولش انا زي ما انا كده وخلاص. لا هو الحته دي بالذات بقى لا لازم نتدخل فيها شويه. السؤال بقى مهم, معلش ايه بقى؟ والنبي يا عامر انا عايز اقول موضوع مهم جدا بجد, انا شخصيا بيضايقني وبتعرض له كتير جدا. يا جماعه الناس الرفيعه قوي او الناس التخينه ممكن يكون عندهم مرض على فكره وانت بتتنمر عليه. يعني انا ضد جدا ان انت تخنت ليه يا عم, وبطريقه برضو يعني انا بشوفها فجأة دي مش حلوه. انت ايه الكرش ده, او انت رفيعه كده هتروحي فين, انت كمان شويه مش هنشوفك. على فكره مرض الغده الدرقيه او اورام الغده الدرقيه بتعمل يا اما تخن يا اما, ففي ناس ممكن تكون عيانه, في ناس ممكن يبقى عندها اكتئاب, انت هتكئبها زياده. فخلوا بالكم, ارحموا ارحموا الناس بالزبط. يعني قبل ما تطلعوا اي كلمه من بقكم اوزنوها بجد. يعني ده على العموم, عشان كده احنا النهارده بنتكلم كده في العموم. وخلي بالك انت حضرتك نفسك. اللي بتقول ده على التخين او على الرفيع ممكن ربنا يرزقك ببيبي او طفل بعيد بعيد الشر عنه, يبقى عنده مرض السمنه ولا عنده صح. اي حاجه فيها اي حاجه غصب عن اراده الواحد بمرض, دي حاجه مش بارادتنا.